طيارة من اكادير لباري غادي تقلب فرنسا، تفاعل عليها حتى الفرنسي سكتات لهم القلب، والسبب غادي يسطيكم. حتى تما المغاربة حتى غير عاد واحد الطيارة غادا من اكادير لباريس مع شركة ترانزافيا، كلشي دايز مزيان حتى واحد steward غادي يهز التليفون ديالو وغادي يبقى يقلب في البلوتوث، وغادي يلقى واحد راكب في الطيارة مكونيكتي بواحد البلوتوث غريب مكتوب عليه engin explosif improvisé، بالعربية عبوة ناسفه. وال steward ديالنا برد فيه الدم ولا صفر، هو يعلم صحابو يتخبعوا في الطيارة ويعيطوا للبوليس ديال المطار، كاينه شي حاجة ما هياش في الطيارة، ولا ما تدخلتوش الطيارة غادي تفرقع. وغير غادي توصل ديك الطيارة لباريس اي امروا الركاب ما ينزلوش من ديك الطيارة، ولا يكون تيتسناهم تما الجدارميه، البوليس بالكلاب والعسكر، وغادي يفليو 153 مسافر واحد بواحد حتى غادي يلقاو مول الفعلة وغادي يقرقبوا عليه وغادي يديو للكوميساريه ديال المطارات. الدري مازال صغير باين عليه مربي و cute. اش تما باش يسولوا علاش دار ديك الفعلة غادي يقول لهم انا يلاه بدلتو بهذيك السمية، بغيت نضحك الناس كاملين، ودابا راه مازال في ال garde à vue، غادي تخرج الوالدين غرامة ماليه قاصحة وغادي توسخلوا ال dossier. والله حتى المغاربة حماق، بعض المرات الضحك الخايب كيندمنا. خداو راسكم وليداتكم. اش تما.